يتقاضى عضو مجلس النواب العراقي أجورا خيالية لقاء وظيفة من المفترض أن تكون خدمة للشعب لا عبئا عليه، إذ يصل مجموع ما يتسلمه العضو أكثر من 40,000 دولار أمريكي شهريا، في حين تعاني فئات كبيرة من الشعب من البطالة وارتفاع الأسعار. مراسلنا أشرف العزاوي من بغداد. لا حديث في الأوساط العراقية اليوم إلا عن المنافع المادية وامتيازات الهيئات الرئاسية وأعضاء البرلمان، حديث كثر معه الانتقاد والغضب في ظل شيوع البطالة وقلة فرص العمل وارتفاع الأسعار. ناس نايمة بالنفايات وناس تاكل الفضلات، كافي يعني السياسيين اخذوا تقارير يومية، حسوا بالشعب العراقي، وصلناكم إلى مرحلة صرتوا قادة، الآن كل ما يحصل بركبتكم كلكم أنتم خاصة جدا المنتخبين. امتيازات عضو البرلمان تتمثل بمرتبات شهرية تصل إلى 43,000 دولار تقريبا، ناهيك عن القروض المفتوحة والأراضي السكنية المميزة على شواطئ دجلة، فضلا عن الحمايات والمواكب ومخصصات أخرى لا حصر لها. امتيازات على طاولة الانتقاد دافع عن بقائها أغلب النواب منتقدين بدورهم ما يتمتع به الوزراء من امتيازات مضاعفة. المواطنين من حقهم أنه ينتقدون أيا كان، لكن أنا قاعد أشوف أنه كأنه هجمة على فقط مجلس النواب وأعضاء مجلس النواب، ما حد يحكي على الوزراء ومخصصات الوزراء والرئاسات، رئاسة مجلس الوزراء، رئاسة الجمهورية، رئاسة مجلس النواب اللي مخصصاتهم تفوق مخصصات النائب بأضعاف مضاعفة. هناك مستلزمات إذا تم توفيرها إلى النائب ممكن تقليص الرواتب، مستلزمات كثيرة على عضو مجلس النواب أن ينفذها في منطقته. إذا تم توفير هذه المستلزمات ممكن أن ينقص الراتب، وهي الإعلام، الواجبات الاجتماعية، التنقل، الحراسة، هناك الكثير من المستلزمات لعضو مجلس النواب العراقي. وإذا كانت بعض الامتيازات مشروعة للنواب، فإن الفارق الكبير في المرتبات بين النواب وطبقة الموظفين بعث رسائل للعراقيين بعدم اكتراث الكثيرين من ممثلي الشعب لسوء الواقع المعيشي، بل أن هذه الامتيازات قد ساهمت بحسب المراقبين في خلق واقع اقتصادي لنواب البرلمان جعل منهم طبقة مترفة لا تنتمي للألم العراقي ولا تمت بأي صلة لواقعه الجريح. الثقة الشعبية تجاه البرلمان تتآكل يوما بعد آخر، ولأنها الجهة التشريعية والرقابية لعمل الحكومة، فهي الشماعة التي يعلق عليها الشعب كافة الإخفاقات والظواهر السلبية. أشرف محمد العزاوي، روسيا اليوم، بغداد.